عائلة طيور الجنة توثق لحظات ولادة طفلهم الجديد سند. وثقت عائلة مقداد المعروفين بعائلة طيور الجنة لحظات استقبالهم للمولود الجديد الذي سمي سند، حيث قام خالد مقداد بتصوير لحظات انتقالهم إلى المستشفى ودخول زوجته لغرفة العمليات وصولا للحظة لقائه الأول بطفله سند. أصبحت العائلة الآن تتألف من 5 ذكور وفتاة واحدة وهي جنى، حيث أبدى كل منهم فرحته بقدوم أخيهم الجديد على طريقته الخاصة، وذلك عبر حسابه الخاص، حيث شاركوا متابعيهم بمقاطع من الفيديو مليئة بالمشاعر. ومن الملفت هو إنشاء العائلة حساب خاص يحمل اسم طفلهم عبر منصة التواصل الاجتماعي إنستغرام. وقد نشر خالد مقداد صورة برفقة مولوده الجديد سند وعلق عليها: ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي، وأن أعمل صالحا ترضاه، وأصلح لي في ذريتي، إني تبت إليك وإني من المسلمين. الحمد لله الذي من علينا في هذا اليوم الجميل، حيث تكون ليلة يوم الجمعة بمولود جديد أسميناه سند، سائلين الله تعالى أن يكون صالحا مصلحا وسندا لأبويه وأهله ودينه وبلاده والناس أجمعين. وكانت العائلة مؤخرا قد أثارت الضجة وتصدرت حديث مواقع التواصل الاجتماعي بعد إعلان خطوبة ابنهم الأكبر الوليد، حيث تباينت التعليقات حول هذا الخبر بشكل طريف، وكان من بينها: هدول اتزوجوا وإحنا لسه بنغني أغانيهم. وأضاف آخر: أغاني جديدة رح تنزل قريبا. حيث نلفت عناية مشاهدينا أن جنى قد بكت كثيرا لحظة معرفتها جنس المولود القادم الذي تنتظره العائلة، في حين توقعت أن تكون أنثى أختا لها ترافقها، ولكن الجنس كان ذكر، ففرح الجميع بقدومه. مشاهدينا، لا تنسوا دعمنا بالإعجاب والاشتراك حتى نواصل في نشر المزيد من الأخبار. شكرا لكم.